السلام عليكم بنات ومرحبا بكم في لاشين. اليوم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديده، غنديروا دويره اخرى في اكسيون نشوفوا لي نوفوتي ديال هاد لا سيمين شنو جابوا لي بري ديالهم. بقاو معايا ان شاء الله. اول حاجه غادي نبدا بها هي هاد لا طابل غزاله بحال هكايا. طابل ديسيرت بحال هكايا كيتحيد بلاطو ابار بوحديتو، كاينه في لو بلون اي لو نوار. بري ديالها ب9.95€. ابري كاينين هاد لي بانيي اون ميتال، كاين في لو نوار اي في لو بلون غزالين، كاين ب2.48€. وكاينين هاد الاخرين الكبارين شويه في هاد لا كولور فيغ اي نوار، حتى هما هي ب2.48€. جابوا حتى هاد لي طابل دابوان على هاد الشكل، لي بلي ديالهم اون بوا افيك ميغوار غزالين. كاين ان ستوك في هاد لو ماغازان، بري ديالها ب9.95€. ومازالين حتى هاد الموديل ديال لي طابل. صراحه هادو عجبوني، هادي لي افيك ميغوار غزاله زوينه بحال هكا تحت. في الغيون بروموسيون د لا سمان لقيت هاد لو طابل فوسفورور على هاد الشكل، فيه 68 على 100 4.99€. ابري كاين هاد لي بلانط ارتيفيسيال على هاد الشكل ب 1.69€. شوفوا معايا هاد لي لامب دو طابل على هاد الشكل غزالين. هاهي هنايا سون امبالاج، كاينه في هذيك اللعيبه اللي كتحط فيها لومبول اون ارجون، كاينه اون دوري ب6.98€. كتجي بحال هكا محطوطه زوينه. عاودوا جابوا هاد لي بوف اون فورم دانيمو غزالين pour les chambres des enfants. كاين لو مونطون لافاج هذا معرفتوش 27.95€. كاينين هاد لي زيتاجير مورال على هاد الشكل، فيهم الكبير الصغير والمتوسط، البري ديالهم 2.95€. غزالين كيجيو لاصقين بحال هكايا. جابوا حتى دي تروك سامبا بور لي شامبر ديال لي زانفون، بحال هاد لي بواط باغ اكزومبل في لو روز اي لو بلو ب 4.95€. هادو سو سون دي اورغانيزاتور في ديفيرونت كولور، لو روز لو غري اي لو بلو كيلصقوا في الحيط بحال هكايا. بري ديالهم 2.95€. ابري مازالين هاد لي بوط مونطو لي جابوا لا ديرنيير فوا، حتى هما هي ب2.99€. رجعوا جابوا دي تيبي على هاد الشكل بور لي شامبر ديال لي زونفون. كاين لقيت غير هاد لي موتيف نورمالمون كنت ديجا خديت منهم، كانوا في لو روز اي في لو بلون، كيجيو على هاد الشكل، فيهم 120 على 160 14.80€. دابا غندوزو نشوفو لي بوف. جابو هاد لي بوف دو رونجمون، كاين ديفيرونت كولور، لو غري اي لو نوار، ميم في هاد لو موطارد. فوالا هاهي سون امبالاج على هاد الشكل. وجابو حتى هادو اون فلور، فيهم هاد لي موتيف تروبيكال بحال هكايا، كاينين في دو كولور، في هاد لو فيغ فونسي هاد لو بيج. البري ديالهم 7.95€. جابو حتى دي بوجي بارفومي فيهم لي ميم موتيف تروبيكال حتى هنايا، بري ديالهم 2.49€. كاينين حتى دي طابي بحال هكايا في لو ميم تيم، فيهم هاد لي بالمي وهاد لي موتيف 3.95€، فيهم 60 على 90 سنتيمتر. جابو هاد لي كوسان، سو سون دي كوسان بور لي شيز غزالين، فيهم 45 على 45، وفيهم ديفيرونت كولور، فيهم لو بيج لو بلو اي لو غري. بري ديالهم 2.99€. كاينين هاد لي طابل دو رونجمون بور رونجي لي بليد، كاين في لو نوار اي في لو بلون. فوالا كيجيو على هاد الشكل، بري ديالهم 8.95€. جابو هاد لو سيت افيك ايطاجير اي 5 كادر على هاد الشكل، فيهم هاد لي موتيف غزالين اون دوري و لو كادر في لو بلون زوينين. لو بري ديالهم 3.98€. جابو دي زيتاجير دو بورت على هاد الشكل في لو نوار اون ميتال بيان سور افيك بانيي دو رونجمون. البري ديالهم كيف كتشوفو 7.49€. شوفوا معايا هاد الفاز شحال غزال، اوفر افيك سوبور اون ميتال
هذاك السيبور ديالو فيه 3 كولور بلو بلان على هاد الشكل كاين في لو نوار اي في الدوري بان بحال هكا محطوط ها هو هنايا سون امبالاج نيون البري ديالو ب 4.99 اي هادو سي ان سيت دو 3 بو على هاد الشكل كبير صغير المتوسط البري ديالهم 2.79€. جابو دي زيتاجير دو بارت على هاد الشكل افيك ميروار كيلصقو فاسيلمون في الباب غير كيتعلقو فيه سون فيس سون ريان في لو نوار اي لو بلون البري ديالهم 9.95€. يبان لي هاد لو بورت ريفيو بور لي ماغازين اي لي جورنو غزال صراحه هذا يصلح في لو نوار او ميتال البري ديالو 1.99€. جابو حتى دي ميغوار على هاد الشكل فيهم لو دوري اي لو نوار لا طاي ديالهم 25 سنتيم اي البري ديالهم ب 1.99€. كاينين حتى دي ميني كوفري اتي على هاد الشكل صغيورين وغزالين فيهم لو بلون اي لو نوار décoré avec des jolis textes بحال هكايا en anglais غزالين صراحة كيف تشوفوا فريمون زوينين. البري ديالهم 1.59€. شوفوا معايا هاد لامبول افيك بلانت ارتيفيسيال غزاله ب2.99€. اي هادو سو سون دي بوتاي افيك فيهم هاد لامبريمي فين كيتعال فيهم دات كيخدمو بالخيارة ب1.98€. اي ابري جابو هاد لي سوز اسيات ماربري على هاد الشكل غزالين كاين فهادو كاين فهاد لو دوري غزال هذا البري ديالهم 1.79€. اي جابو دي زاسيات ديكوراتيف على هاد الشكل مالوغوزمون لقيت غير هاد جوج صغيورين في لارجونتي جو بونس غادي ناخدهم البري ديالهم 1.99€. ابري هادو سو سون دي فوتو فور على هاد الشكل هادو يلاه جابوهم ديرنييرمون كاين في لو فير لو بلون اي لو نوار على هاد الشكل اي بري ديالهم 99 سنتيم. ابري كاينين دي فوتو فور اخرين على هاد الشكل فيهم دي موتيف بالدوري اي لو نوار بحال هكايا هذا غزال زين بري ديالهم 67 سنتيم. اي كاين دي زوتر موديل فوتو فور على هاد الشكل في لو نوار بري ديالهم 1.62€. نشوفوا معايا هاد لي زونتيرن شحال غزالين كاين في لو دوري اي في لو نوار كيجيو على هاد الشكل نديرو فيهم شميعات بحال هكا يجيو غزالين ب 11.95€. وكاينين هادو اللي حداهم حتى هما افيك سيبور اون بوا كيجيو على هاد الشكل سوا نديرو فيهم دي بلانط ولا نديرو فيهم دي بوجي حتى هما يجيو زوينين 9.95€. ابري جابو دي بابي بان على هاد الشكل فيه 360 سنتيم على 255. هادو هما لي موديل ديالهم كيف كتشوفو كبير غزال 29.99€. اي جابو دي بلاطو بحال هكا ديكوراتيف ديفيرونت كولور لو بلون لو نوار افيك موتيف اي سون موتيف اي حتى في هاد لو بوا ناتوريل صراحه هذا غزال نيون بحال هكا عجبني البري ديالهم 1.62€. اي دابا غنمشيو نشوفو الغيون ديال المهنات اشنو جابو فيه وغنبداو اول حاجه بهاد لو بول ايسو غزال كيف كتشوفو فيه 3 كولور لو بلون هو هذا ديالو لو بلو فوالا اي لو مارون اي كيف كتشوفو جابو حتى لي مارك ديالهم في لي ميم كولور ديال لي بول البري ديال لي بول 2.50€. جابو حتى شكل اخر في لي بول على هاد الشكل فيهم هاد لي موتيف هادو سون مات
غزالين فيهم différentes couleurs, le blanc, le bleu, le vert et le beige, 1,56 €. Et je vais vous montrer le rayon كامل comme ça تاخدوا une idée على شنو كاين. كيف كتشوفوا كاينين فريمون معنات زوينين و سي با شير دو تو، غزالين اي بون كاليتي، واخا البري ديالهم طيح كانوا فريمون بون كاليتي. الفيديو ديالنا تسالات، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، بسلامه.